بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور محدثاتها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. حدثنا فضيلة الشيخ المفتي محمد أطهر الأطاهري حفظه الله وأطهره في الدارين، عن فضيلة الشيخ يونس رحمه الله تعالى، عن فضيلة الشيخ زكريا رحمه الله تعالى، عن والده مولانا يحيى رحمه الله تعالى، عن الشيخ العلامة الفقيه العصر الرشيد أحمد الزنجبي رحمه الله تعالى، عن الشاه عبد الغني المجددي، عن الشاه أبي سعيد قال وحدثنا وليد أحمد السهراني رحمه الله تعالى، عن مولانا مرضى أكبر الرتبي، عن مولانا مملوك عن ابن عم مولانا رشيد بن الكشميري قال حدثنا الشاه عبد العزيز عن الشيخ ولي الله أحمد بن عبد الرحيم النقشبندي قال أخبرنا الشيخ أبو الظاهر محمد بن إبراهيم الكردي قال أخبرنا والد الشيخ إبراهيم الكردي قال قرأت على الشيخ أحمد الخشاشي قال أخبرنا الشيخ أحمد بن عبد القدوس الشنابي قال أخبرنا الشيخ محمد بن أحمد الرملي عن الشيخ أحمد زكريا بن محمد أبي يحيى الأنصاري قال قرأت على الشيخ الحافظ الحجة أحمد بن علي الحجر الأسقلاني عن إبراهيم بن أحمد التهمقي عن الشيخ أحمد بن يزيد طالب عن الشيخ السراج حسين المبارك عن الشيخ عبد الأول بن عيسى الكرمي عن الشيخ عبد الرحمن بن مغفر الداودي عن الشيخ أبي محمد عبد الله بن أحمد السرسي عن الشيخ أبي عبد الله محمد بن يوسف الكرمي عن الإمام الجليل الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة اليماني الجعفي البخاري رحمه الله تعالى. نفعنا الله بعلومه وعلومهم آمين يا رب العالمين. أنه قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا مهدي بن ميمون قال سمعت محمد بن سيرين يحدث عن معبد بن سيرين عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يقول ناس من قبل المشرق ويقرؤون القرآن لا يجاوز تراقيهم يبرقون من الدين كما يبرق السهم من الرمية ثم لا يعودون فيه حتى يعود السهم إلى حقه. قيل ما سيماهم؟ قال سيماهم التحريق وقال التسليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد. किताब आपके सामने अभी पढ़ी जा रही है